لن تصدق ماذا سوف يحدث لصحتك عند تناولك لجوز عين الجمل أو جوز القلب يوميا. مرحبا متابعينا الأعزاء ومشاهدين جدد، معكم دكتور فراس العلي، وأحييكم أينما كنتم على قناتكم الطبية في ظل تناولنا لكميات كبيرة من الأغذية الغير صحية وقرب حلول شهر رمضان المبارك. نتكلم عن هذا المنتج الممتاز جدا. نتكلم اليوم عن موقع تواجد هذه الأشجار المحملة بجوز القلب، ونتكلم عن فوائده لصحتنا. وفي الحلقة القادمة نتكلم عن القيمة الغذائية لهذا المنتج والفيتامينات والمعادن والكمية الكافية لتناوله لكي نحصل على هذه الفوائد، وما هي الأخطار التي يجب أن نتجنبها من كثرة تناول هذا المنتج مع بعض الوصفات سريعة التحضير. لذلك اشترك بالقناة وفعل الجرس لتصلك جميع هذه المعلومات، وأثبت أنك من الأبطال هذه القناة باللايك الجميل والتعليق الأكثر جمالا. طيب، خلينا نتعرف على هذا المنتج. يتواجد هذا المنتج ويزرع أكثر شيء في المناطق الباردة. نتكلم عن المركز الأول الصين، الولايات المتحدة الأمريكية، نتكلم عن مناطق شرق أوروبا، روسيا البيضاء، أوكرانيا، روسيا، نتكلم عن إيران، تركيا، ولكن في الدول العربية للأسف ما عندي معلومات موثقة. لذلك اللي ناس اللي عايشين في مناطقنا في الدول العربية وعنده معلومات عن زراعة هذه الأشجار في بلده، اكتب لنا في تعليق من أي بلد أنت، وهل يزرع عندكم هذا الجوز أم لا. طبعا شجرة جوز عين الجمل شجرة جميلة جدا، ولكن تحتاج إلى رعاية، تحتاج إلى صبر لكي تحصل على هذا المنتج الطبيعي. هذا طبعا الجوز من شجرتي التي أنا زرعتها، ولكن احتاجت لفترة طويلة لكي نحصل على مثل هذا المنتج الممتاز. طيب، ما هي الفوائد دكتور؟ خلينا ندخل بالموضوع بطريقة سريعة. الفائدة الأولى، ينطيك الطاقة. الناس اللي تحتاج إلى طاقة، ما عندها يعني قوة، تحس إنه عندها ضعف، الناس اللي تلعب رياضة، الرياضيين اللي يلعب حديد، رفع أثقال، رياضات مختلفة أيضا يفيد هذا المنتج. الناس اللي يشتغلوا لفترات طويلة، اللي متعبين دائما، أيضا يمكنهم استعمال هذا المنتج كمكمل غذائي ممتاز طبيعي وغير غالي الثمن نسبيا. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، له فوائد كبيرة جدا على صحة القلب بسبب احتوائه على الأحماض الدهنية غير المشبعة، والتي تؤثر إيجابيا على تقليل نسبة الكوليسترول السيء في الدم، وهذا يؤدي ويلقي بظلاله على تخفيف نسبة الإصابة بأمراض الأوعية الدموية والقلب. طيب دكتور، والدماغ شلون؟ طبعا يؤثر إيجابيا على الدماغ وعمله بسبب احتوائه على الأوميجا 3، وهذا طبعا يؤدي إلى عملية تقليل من نسبة الإصابة بالأمراض الدماغية، وخاصة الخرف المبكر والصرع وأمراض أخرى. طب خلينا نتكلم أيضا عن فوائد أخرى مثل تخفيف الوزن. معقولة دكتور الجوز يخفف الوزن إذا تناولناه بكميات معقولة؟ هذا يساعد على إحساسنا بالشبع، وينطينا الطاقة للقيام بأعمال وتمارين مختلفة، ويؤدي إلى تحسين عمليات الأيض والتبديل الغذائي، وهذا يساعد على تخفيف الوزن إذا أكلنا بكميات معقولة، نتحدث عنها في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى. يعزز صحة العظام، يساعد جدا على تقوية العظام، على التخفيف من مشاكل هشاشة العظام لاحتوائه على معادن كثيرة. خلينا نتكلم عنها. نتكلم مثل عن النحاس اللي أيضا هو يساعد على الوقاية من هشاشة العظام. المنغنيز، المغنيسيوم، جميع هذه المكونات نتحدث عنها في الحلقة القادمة، ولكن هذه جميع المكونات والمعادن تؤدي إلى التخفيف من مشاكل هشاشة العظام وتقوية العظام وإعطاء العظام كثافة جيدة. خلينا نتكلم الآن عن
مكافحته للسرطان. يوجد دراسات كثيرة تقول أنه الخلايا السرطانية يعني تتأثر من وجود جوز القلب في جسمنا. يعني هذا الشيء الدراسات تؤكد هذا الشيء بسبب احتوائه على معادن وفيتامينات كثيرة، وخاصة على الأحماض اللي هي تكون موجودة، وخاصة نتكلم أيضا عن المكون الأميجا 3. هذه الأشياء، وطبعا يوجد فائدة كبيرة وهي خاصية المضادة للأكسدة. هذا أيضا ينطي الجسم طاقة وينطي دفعة للمقاومة ومقاومة الأمراض، وخاصة الخلايا السرطانية. طبعا أنتم تحبوا موضوع الخصوبة وموضوع فائدته للرجال. طبعا معروف أنه جوز القلب ينطي طاقة كما ذكرت، وله فوائد كبيرة جدا على تحسين خصوبة الرجال. طبعا له تأثير إيجابي على الصحة الإنجابية عند الرجال، وذلك عبر تحسين جودة الحيوانات المنوية، نوعيتها، الحركة، كميتها. جميع هذه الأمور تؤدي إلى تحسين الإنجاب، وطبعا تزيد القدرة الجنسية لدى الرجال. يوجد وصفات مختلفة سوف نتكلم عنها في الحلقات القادمة بإذن الله تعالى في المستقبل. ولذلك للرجال المهتمين بهذا الموضوع يجب عليك الاشتراك في هذه القناة للحصول على هذه المعلومات الواقعية. زين، خلينا نتكلم أيضا عن تعزيز صحة الشعر وتقوية الشعر. أيضا جميع المركبات الموجودة في جوز عين الجمل أو جوز القلب تساعد على تقوية صحة البصيلات وتقوية الشعر بشكل عام. طيب، هذه جميع الفوائد نحصل عليها عندما نشتري منتج يكون جيد، منتج لا يكون متعفن، لا يكون متسوس، يحافظ على خصائصه وفوائده من المعادن والفيتامينات والأحماض الدهنية وجميع هذه الأشياء. لذلك لا تبخل عزيزي المشاهد على نفسك بشراء منتج يكون جيد، لأنه هذا كفيل أن يعطيك الفوائد هذه جميعا. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.